يا هلا والله احباب قلبي، شلونكم؟ شلون صحة؟ ربكم بخير، ربي يحفظكم. شوفوا هذا المجنون في حفلة زفاف، يا اخي ماكو هيك، فلش السيارة تفليش وحق ربك. خلينا نشاهد الفيديو انا وياكم الاخير وطونا رايكم هذا شبيه.